واش كاش خبر على les papiers؟ واش من les papiers يا مصطفى؟ واش من les papiers؟ ملي حكمتها la droite ما بقاتش كاع هضره على les papiers، خلاص. لا la droite راه la gauche يا راجل، واش بيك؟ يخطيك زواج يا وتكولي، والله ما تخدم les papiers تاعك، انا نقولها لك. زواج؟ ما حسب نخلي جميلة ونتزوج قوريه؟ والله ما نتزوجها. إيه معليش، اقعد عيش au noir، وراه المشكل؟ ما كان له الكواغط تاعها. لا غير نسيت، الصبحة هذه لقيت واحد ال morceau تاع زطلة يا محينك، يجيب لنا واحد نبيعو واحد 100 اورو، هو تشبه مليحة. واش يا مصطفى؟ واش بيك بغيت باصينا؟ لوح زبل لوح. لا خلاص، هذا اللي يفتح لي البيبان، بهذا 100 نزيد فيها 100 ونولي grossiste كبير. هنا في باري كاع يولوا يعرفوا Métal Rapide، Métal Rapide وين راح نبيع، business كبير، و le projet نديرو لتحت في البلاد في الجزائر. بغيت تباصينا يا مصطفى؟ علاه؟ لوح يا جدك لوح. شوف، ما بغيتش ندير نخدم لتحت اللي بدراهم، شوف قد منه شوف. لوح زبل لوح يا مصطفى لوح. C'est quoi ça؟ Vos papiers, s'il vous plaît. مطر هايلة، مطر لوكس، انا عم بالي مازلنا في فرنسا. شو شجور الصبوغ يا الفحل، زادوا غرس الشجور، الدنيا كامل بيضوها. بصح تبهديلة، تحفونا بلا فراك، سنتيم ما كاش. والله غير تحير واش تقول لهم في الدار. قول لهم على اللوزينات، قول لهم les projets اللي كنت تقول عليهم. انت راك تخمم كيفاش تقابل. انا يا مصطفى كيفاش نقابل؟ انا واش نقول لهم في الدار؟ انا كسرتني يا مصطفى، كسرتني كسرتني. كلهم توحشت البلاد وراك رجعت لي هذا مكان. توحشت وجميلة. يا جميلة، جميلة يا مصطفى جميلة. واش نقولها لجميله؟ ها نقولها بعثوا لي ب tricot ب survêtement، هذا واش كاين. هي راهي تستنى في الجهاز يا مصطفى، راهي تستنى في الجهاز يا مصطفى. قولها هبط نعقد، نتكت معاها وقولها نطلعك معايا، وش بيك؟ واش العقد؟ اجا ونسيبتي، ونسيبتي يا مصطفى، نسيبتي واش نقول لها؟ يا نسيبتي نقولها، نقولها بعثوا لي expertise. واش نقولها نسيبتي؟ يا مصطفى روح خطيني، روح ما تزيدش تضرب فيا، خطي جرتي، روح روح خطي جرتي، روح ما تزيدش نشوفك، روح. نسيبتك نسيبتك، كلها بعثتهم موندا مازال ما وصلوش. نردك انا اللي نردك، تولي معايا لفرنسا. مصطفى، مصطفى، لا يعطيك المعلم. راني جاي. صحة البرك. اهلا مصطفى. لاباس؟ بصح راك تبدلت، طونوبيل، شوافرة، costume، حتى انت تبنبنت. منين كاع هذا الخير؟ خير وتعبت عليه. زطلع زطلع يا مصطفى. جدي غرسها، جدي سقاها، بابا قلعها، والبرق يبيعها. بصح انا فاميلتك نعرفهم كاع باللي حجاج. المهم خلينا مع الكلام اللي ما يدي ما يجيب. انا عيطت لك على واحد الحاجه، الا كان حبيت ترفد روحك كي كان affaire. واش من affaire؟ عندك 100 مليون، ما ترفد ما تحط. بصح انا نحب l'affaire هذه، فهمني فيها. ماشي مشكل، تروحوا للحدود تجيبوا لي الزطله، وماذا بيا تكون انت وصحيبك. إيه ما كاش مشكل، انا نسي نقنعهم. مصطفى. Oui. حق ما ضيعت لك وقتك هاك، وما تنساش. ما كاش مشكل، يعطيك الصحة. Démarrer. هذا هو عمي، وقيلة نخليك يا طبلة. الدراهم اللي راح نجيبهم اكثر من كاع السلعة اللي راهي فيك. هذا هو عمي، هذا هو عمي، هذا هو عمي. نخليك مصوبات. وخوك هذا دوك يبقى يعس فيا انايا، كل ما نجي نلقاه مقابلني هكذا بزاف. وعلاه ديرونجاك خويا؟ ديرونجاني، c'est normal ديرونجاني، ماشي كيما يكونوا في زوج برك، الواحد شوية يكون à l'aise ولا لا؟ لا. اسمع اسمع، كي يكونوا في زوج ثالث هو الشيطان، هنا يموت قاسي. كي تروح لداركم ما دير واش تحب. اسمع شوف، هاك 5000، روح شري كوجاك ولي روح. صح كي تخرج روح شري كوجاك. Mais خوك هذا صامت بزاف، على بالك بزيادة صامت. عمر هيك سنة العرس، هيك ما تدورش، هادو 5 سنين وانت خاطبني. فقت مع روحك يا حسرة، زيد كان دير 4000، دوكا راهي 41,000. ياك تعرفي حالتي جميلة، ياك على بالك بلي الخدمة اللي راني نخدم فيها سفريت باش لقيتها. صح، toujours la même histoire، صح نعرفها. ومازالني الساعة تاع اليوم مازالني نخدم بال contrat. بصح ما تقلقيش روحك جميلة. كيفاش ما تقلقش؟ المهم خلينا، بغيت نقول لك حاجة. واش حبيت تقول لي؟ انا نهار الخميس ما نخدمش، لو كان تشوفي معايا ماك بالك تخلينا نخرجوا نمشيو ونتبحروا شوية ولا لا؟ لا. Bonne idée، نجي معاكم. انت يا الطبيزه مادام راك تضرب بيا عمري ما نرفد بالراس. هيا بقاو على خير، اقعد هنا وحدك دوك، سلمي على يماك. عجبك الحال؟ عجبك؟ او راح عمر خطيبك؟ كان مزروب، كان عنده شغل. ياه، شربوا قهوتنا وحدنا. بريت اومليت، بريت اومليت، بريت اومليت. En plus de ça باردة. باردة، كول واسكت. كيفاه؟ انتي تقولي لي كول واسكت؟ انا مازال ما زادت لي تقول لي كول واسكت، فهمتي؟ يا بلا صباح حلالك. زيد ترفدي la voix تاعك عليا. بركة ما تعيط، بركة ما تعيط، بهدلتنا مع الجوارين. ما على بالي حتى بواحد، لا بالجيران لا بالناس، داري ندير واش نحب، وانتي déjà. ماني نشوف فيك. بالك انا نديفيكيري لك كاع وجهي. انتي بيلي كي تشوفيني هكذا تقولي راني خابط ماشي جايب الخبار ولا انتي سبب كاع تاع المشاكل تاعي انتيا. عندك الحق، انا هي السبه، كلمة زوج انا هي السبه. سكتي سكتي يا اخي ما تهدريش ديا بلا صباح. الله يهديك الله يهديك. طيرتي لي السكرة من برا عن حبابي ولا. سيبي اللي تجي وقتك هاي الفوق. مانيش منكم. خليها شوية. الحمد لله. واش فيك؟ كان والو برك راسي يوجعني. على بالي باقي لازال ضربك الكلب هذاك. تلاقيت معاه في les escaliers. فايح بالشراب ما يحشمش. ديرت بهديلي انا مع الجيران. معليش. وراهم دراري. ليليا اروح ماما خالو جا. الو وين كنت؟ وحشناك. راني جيت. خليك وحشت. ليا راكي تقراي؟ حكي اقسمي مع خوتك. صح. يلا روحي قري. صح خالو صح. جوز بركي ما تخبي عليه. شحال تاهي تبقاي حاملات هكذا نهار كامل هو يضرب فيك. اسمعي هذه المرة انا اللي نفريها معاه. هذا حب الذرع يهم انا رايح ندورها معاه غير ما يخافش. لا كان لا يا خويا، انا صابره، راني صابره على جال هاد الدراري وين نروح بهم للسوق. ودار باباك نسيتيها؟ جيبي الدراري وارواحي كاين الوسع وهذاك خليه لي انا. كتر خيرك خويا مصطفى، بصح ما كان له القلاق وما كان له هاد الزعف وما كان له التبهدايل. خلاص يبات ليلتين في الكومة يباتهم. شوف يا عمر، يا عمر، وكان جات تاع الصح نتيري عليك. روح خطيني يا مصطفى روح. ارواح ارواح راني نحوس عليك ارواح. ازرب يا عمر ارواح. اي اي ارواح. والله غنخرجك من الكريس هذا. هي سلم عليا ما نخمش معاك. راك عاديتني بعدك، ما راك تحوس عليا، ما راك تسقسي، كش ما كاين غير الخير. واش نسقسي عليك يا مصطفى خو؟ واش نسقسي عليك؟ كنت خدام لاباس عليا، طيرت عليا الخبزة ومازال تزيد تتبعني هنايا. خلاص خطيني يا خو خطيني. الحجرة من عند الحبيب تفاحة، ولا نسيت الخير اللي كاين بيني وبينك؟ قرينا كيف كيف، لعبنا سوا سوا، خرجنا كيف كيف، فجرتني خطره وروحنا لفرنسا سوا سوا، وهبطونا سوا سوا. نسيتها هذه؟ ها؟ معليش. شوف انا كي نبغيك جبت لك l'affaire 100 مليون. واش من l'affaire اللي كاين؟ تاع زطله. اب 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 خاطيني زطله مصطفى، ما تزيدش تعاودي l'affaire كيما هذه يرحم والديك. خاطيني انايا و déjà معاه من l'affaire هذه. ما البرق البرق اللي يحوس علينا. مازال كتاب من هذاك الخداع. جداه وزلاها، جداه وزلاها. يا ودي نمنو ولا ما نمنوش كاينه 100 مليون ما ترفد ما تحب. مصطفى روح خطيني روح، راني نخدم الخدمة هذه باش لقيتها حتى سفريت ما زدتش تلفى لي لهنا. هيا بقى على خير، روح الله يرحم والديك روح. يا وزيد خمم مليح يا وانا خممت فيك. كاينه 100 المليون باش السنة نزوجك. اما لا جميلة السنة ما تجيبهاش، ما تبقاش غير تبرومي برك. سنة عندك 5 سنين. اللهم بلغت على 100 المليون. الو. الو جميلة. الو عمر. oui عمر، اسمعي راكي مليحة شوية ça va؟ انت ça va؟ لاباس الحمد لله. اسمعي قولي لي، يا قلتي لي يماك باش تخلينا نخرجوا نهار الخميس؟ الحق ما نكذبش عليك مازال ما قلتلهاش. بصح وعلاه؟ خفت تزعف، عباك العرس مازال ما عينتوش ودارهم مقلقين. وعلاه يا جميلة؟ يا قلت لك العرس بربي ان شاء الله سنة، علاه راكي مقلقة هكذا؟ عمر كون ماشي دير في confiance ما نستناكش 5 سنين. وشنو دارنا راهم خايفين عليا، et surtout من نهار جيت من فرنسا وما جبت والو، كانوا كامل يستناو فيك تجيب trousseau وتعين العرس. نقول لك صح يا جميلة، ال langage تاعك راه تبدل معايا بالبزاف. من قبل ما كنتيش تهضري معايا هكذا، من قبل كنتي حنينه يا جميلة. وشنو انا نقول لك حاجة واحدة، نوعدك بلي العرس بربي ان شاء الله سنة نديروه، وتهلاي في روحك وبقي على خير. عمر عمر شبيه بزاف. يما سمعت كل شيء يا بنتي، واللي قلتيه لعمر ما غلطتيش فيه. شحال تعيط تسنايه؟ 5 سنين هو خاطبك. راكي تكبري يا بنتي يا جميلة، وما نخبيش عليك، غير البارح جارتنا زينب تكلموا لها عليك، جاتني وعره باش نقولها كي مخطوبه. خمي مليح يا جميلة يا بنتي. صحة مصطفى. صحة البرك. واش راك لاباس؟ لاباس والله غير الحمد لله. واش خممت في الشيء اللي قلت لك؟ راني ناكتيفي، مش توا ماشي le moment تاعها، ورانا في الطريق. معليش هاك خلص paquet دخان. وكي تكون واجد راك تعرف البلاصة. كونك هاني، هاك الصرف. ما كان لا، خلي والله غير تدي حبه حلاوة من عندي. الله يبقي الحلاوة بيني وبينك. ان شاء الله ما تنساش. ما ننساش. يا مصطفى وين تعرف البرق هذا؟ راك تعس فيا نتايا، راك تعس فيا، ها بعفوك عندي، روح عفني، اكتب لي ال portable تاعك. يا وبالك منه هذاك بنادم danger. روح انت بلي portable تاعك، روح بيع. امشي قلت لك، اكتب لي ال portable تاعك. كاين danger قدك. ايا ولي portable، ايا جديد، ايا جديد، ايا شكون قال، ايا جديد. عمر عمر مش بيك خويا، من عقلك؟ مش بيك يا وليدي، وعلاش ما تاكلش؟ كلوا نتوما بصحتكم، انا نخرج نتمشى شوية ونعاود نولي. الطفل هذا دائما مقلقة. بابا بصح هذه كاع جميلة واش دارت فيه؟ ما عليه غير بالدراهم وزوجوه. وليدي عمر، واش راك؟ لاباس؟ لاباس، راك ça va. مليح؟ وانت راك مليحة؟ لاباس وليدي، عايشك الحمد لله. مصطفى راه هنا؟ جوز وليدي، تفضل راه هنا. كاسيطه اللي نجيبها ما تفرجنيش. عمر، واش راك اخو؟ ça va شويه؟ اتفضل اقعد. بصح راك مقلب كاع، راك مقلق، وش بيك؟ راني طافي، ماشي مقلب، راني له. وعلاه؟ غير خير، كش ما كاين؟ انا نهار نعيط لجميله المخ تاعي يتقلب، ال moral تاعي تاع لي à plat خلاص. مشكل تعيط الجميلة يتقلب ال moral؟ هاي خليك يا رجل، ما تمسخرش بيا. ماليها يا مصطفى، ماليها، ماليها اللي ولاو يقلقوني ازواج، داروا لي الموس في الرقبه. العرس قالوا لي لازم ديرها سنة ولا ما كاش خلاص. خلعتني، انا عم بالي نحوها لك. وجميله؟ جميلة يا مصطفى انا ما نلومهاش، 5 سنين وانا خاطبها، تعرفوا شنو 5 سنين؟ ومازال ما بينت لها حتى حاجه. وما كذبش عليك، خلاص انا تلفت لي كاع وحرت واش ندير. انت ما حبيش تمشي معايا في l'affaire؟ واش من l'affaire؟ l'affaire تاع البرك. تاع الزطلع. نقول لك الصح يا مصطفى، انا البرق هذاك ما نثقش فيه، بصح كي ولات هكذا على جميلة ندير كلش. voilà، هذو هما رجال، هما رجال الزينين. هنا نبغيك، هنا راك معايا، هنا وليت انت جيبك وجيبي جيب واحد، هكذا نستعرف بيك. بصح استنى استنى. oui. والبرق هذا، l'affaire هذا كيفاش بغا ندير؟ خلاص، العقل، البرق زلاي، escroc، يكذب، فيه كل حاجه، كاع الصفات، بصح حنا ما عندناش le choix. وانا راني نشوف الحل تاعك نتاع الزواج راه في يد البرق في l'affaire هذه. On fonce مالا. السلام عليكم. وعليكم السلام. J'étais sûr بلي تقبلوا تخدموا معايا. مصطفى، ما تسمعش للناس اللي يقولوا لك باللي البرق خداع. الناس حاسديني، يحسدوني على الشيء اللي عندي، هذا ما كان. انا حسدوني حتى رجعوني من فرنسا. كون ما جيت sérieux، انا نحوس على ولاد فاميليا ونخدمهم معايا، خدمهمش. تبعوني نخرجكم من الغرقه، تبعوني. بصح مازال ما فهمتش علاش خيرتني انا ومصطفى. حاجة سهله، سمعت باللي فرنسا كنتو تبيعوا الزطله، على هذه اللي خيرتكم. بصح انا خاطيني. كيفاه؟ زني في وجهي، خدمنا وخدمت الكابة ورفدت الكابة معمره بالزطله، تتمسخر بيا؟ انايا؟ انت من البلاد للبلاد، ولا نسيت؟ كنا نخدموا الزطله، أوه سبحان الله، واعر واعر في الزطله، واعر. معليش يا مصطفى، هذا الشيء اللي يعجبني فيك، الحرارة تاعك. شوف، عندكم خدمه، وشنو لازم لكم courage. كاين courage، كي يكونوا دراهم كاين courage. جيبوا لي الزطله من الحدود لهنا. تجي تجي ونجيبوها معاك. مصطفى، هاي 200 مليون، ودوك نعطيكم l'adresse باش تروحوا للسيد، هو يدبر راسو. وعندك هادوما 4 ملايين تاع الطريق تاعكم هكذا، والمفاتيح ديال الطوموبيل هاي اللي كورا مقال هكذا. تمت. رد بالك. كونك هاني. هكذا راك هاي. جميلة قلت لها؟ ما قلت لهاش. والخدمة ما داتش المالادي؟ الخدمة démissionnit. ويماك ما قلت لهاش؟ اسمع، تغلق فمك ولا ما تغلقش فمك؟ راح راح démarrer راح. تسمى نسهلو. اسمع، والدراهم تاع البرك وين راه؟ في العمر. الو، على برك راني معاك. ايه، البرك معاك. الجماعة اليوم ان شاء الله يدخلوا لعندك. والسلعه راهي واجدة. سلعه واجدة، premier choix. اما لا تهلا لي فيهم ها. ما تكسرش راسك، خلي الباقي عليا. d'accord، صح. بسلامه. واش انتم جماعة الهواري؟ وانتم جماعة البرك؟ حنا هما مليح. اروح تبعني. هواري. نعم. هاي وصلت الجماعة تاع البرك. على سلامتهم، مرحبا بكم. واش ça va شوية؟ لاباس والله غير الحمد لله. والطريق تعبتكم شوية؟ لا مليح، ça va. سلعه fort، premier choix، مثلها ما كانش في السوق. حاجة fort ما تلقاش كيما هي في ال marché. ونعرف باينة، هو خدمتها بزاف انا. ايه، خدمتها في فرنسا مع ماركي، كانوا يعيطوا لي ميطا ميطا rapide، ما تعرفنيش. والدراهم واجدين؟ احسبوا جوماري ما كان لا. عاونوا جماعة، دير لهم السلعة في la roue de secours هكذا باش نموهوا الحالة والسلعه تلحق لاباس عليها عند البرك. OK الهواري، sans problème. هيا الجماعة قدامي، اتفضلوا. السلعة؟ واش من السلعة؟ خف روحك تقولي السلعة انت. الناس ملاح البوليس هذا باين. خلاص calme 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 calme. هذاك ال moustache اللي مليح باين مليح. قلنا نروحوا، قلنا نروحوا، خلي احنا رايحين. calme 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 calme. هيا حبسونا، باصينا يا جدك، باصينا يا مصطفى، باصينا باصينا يا مصطفى. اسكت اسكت ولا غير فاقولنا، اسكت او فاقولنا يا مصطفى. هدن روحك هدن روحك. واش ها بغيت تبيعني ولا؟ خلاص خلاص courage. السلام عليكم. السلام. وثائق السيارة من فضلك خويا. Assurance ولا حاجة. صاحبك واش به؟ راه دوخان بقية كاع في الطريق، ماشي موالف trajet chef. من فضلك افتح لي la malle. قلت لك كيف يقولنا مصطفى، قلت لك اسكت اسكت اسكت. هذوك اشياء تاع الدخان، ملاح الدخان، اعطي له وحده وشنو ما يكثرش منها بزاف. ها بارك الله فيك يا شيف، حتى انا نشرب حبه. ربي يسهل. هيا عندنا بوليسيه هايلين. شوف دوك نحوسوا على هرقمه باش ما نقضوا شوية نكاسو la croûte. Démarrer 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 بالعقل برك خلاص. اي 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 اي. وين يكونوا راحوا؟ وين راح يروح هذه صحراء؟ قول بلعتهم الارض يلاه. وعقبلوا طريقنا يلا يلا. البس casque تاعك. روح avancez وبالعقل بركة. ما عندهم وين يروحوا على كل حال. الطريق ما تفكرك في والو. فاش حبيت تفكرني؟ انا فكرتني في الفيلم تاع l'apprenti وال inspecteur طاهر الله يرحمهم، كي سرقوا لهم الطوموبيل ومع الاخر لقوا فيلاوات فيهم الكاسكروط. يا بعينك هما لقوا فيلاوات بالكاسكروط وحنا واش لقينا؟ الحجر لا. انا قلت تفكر البرق واش نقولوا له، فهمت؟ وال 200 مليون اللي راحت لنا والبرق عليها مصطفى. البرق نعيطوا له في التليفون وخلاص. عيط له في التليفون وقول له قول له الدولة الطوموبيل رانا نحوسوا عليها وخلاص. جاتك سهلة انت بيبي، عيط له وقول له الطوموبيل راحت. ما نعيطلوش حتى لقى الطوموبيل، وزيد نقولها لك الطوموبيل نجيبها نسمه ولا من الطوموبيل تبان، فهمت؟ والله غير عطشت يا مصطفى، رحت نموت. وين تسكن يا طفله؟ وين؟ منا. مصطفى هاك رفد لي هذا، رفد لي هذا، روح نمشي نعاونك، نمشي نعاونك. هيا الطوموبيل تاعنا تبعني. لا اله الا الله، لا اله الا الله، اشهد ان محمد رسول الله. انت تعرف شهادة؟ يا خوتي شهادة مسلم يا خوتي، يا خوتي عيتني، ها تعبتنا. شكون قال لك ديمونطيها؟ تاع يماك؟ ما خدتهاش يما، ماشي تاع يما هذه، ماشي تاع يما يا خوتي. بصح ما تبهدلونيش، انتوما ما تعيطوش بالحق، نفهمكم مليح مليح. انتوما شكون؟ تفهموني déjà انتوما شكون؟ عمر شوف ال roue de secours. ما كاينش roue de secours يا مصطفى، ما كاينش. وراهي roue de secours؟ ما كاينش والله، ما يصح هنا في الطوموبيل. وراهي roue de secours؟ هدر سلك روحك. درك نقول لكم وراهي، درك نقول لكم ما تعيطش عليا يا خويا، ما تخوفنيش، كي تخوفني ما نقولكش. شوف اخويا، بعت لواحد ال vulcanisateur يخدم رواد هذوك، واحد صغير هكذاك، يقولوا له الزبير. الزبير هبط لك، هبط لك وطلع معنا. المراة تسمعني يا خويا، المراة. حميده واش كاين؟ ما كاين والو، ما كاين والو يا مراة، واش راكي واقفة ثما؟ ادخلي ادخلي، ما جد الشيطان يا عصا ربي، ادخلي ما تنرفينيش. سلك روحك، هبط هبط لك هيك الدماغ، سلك روحك. دوك نحبط اخويا، سلك دوك نحبطو يا خويا. ما تعيطوش برك يا خوتي، ما تعيطوش. السلام عليكم. زبير انا حميده. واش كجديد؟ واش جبت لك يا راجل على الشيطان؟ واش بيك؟ يا ودي الروده تاع البارح جبتها لك، هذيك la roue de secours رجعها لي ربي يعيشك، ماشي تاعي، تاع الناس هذو. شكون هادو؟ هذو مالين الروده. اسمع، ما تعرفني ما نعرفك، فهمت؟ ما عندي حتى marché معاك. يا زبير اخويا، انا حميده او نكورتنيول. شوف حميده. ما نعرفك ما تعرفني، يلا dégage. خسر عليك يا زبير، حميده ما تعرفنيش. يا جماعة زبير نكورني. محمد وحده من الزوج، ال roue de secours ولا انت تحصل معايا، والله غير تحصل. في المحل تاعي بغيت تضربني. جعفر. لا جعفر لا طرزو، روح جيب الروده. voilà افري هذوك معاهم. سلك روحك يا جعفر. جعفر. ها هو هذه ما نضروش بها، هذه خفيفة. هذه مصطفى سلك روحك يا مصطفى، سلك، اضرب هذيك يا مصطفى. هذه على حساب راسه. جعفر جعفر جعفر. يا جماعة سمحوا لي، أنا اللي غلطت. راك مسامح دنيا وأخيرة، احنا المهم لقينا roue de secours. يرحم والديك. مصطفى روح نوض الطوموبيل، روح نعاودو نديمارو، عندنا طريق طويلة. روح. أواه ما عندكم وين تروحوا؟ اليوم تباتوا عندي وتضربوا طعيمة. الله الله واش بيك؟ طعيمة بالدجاج، والدجاج علينا احنا في زوج. يرحم والديكم. والدينا والديك. واش مطعم واش من الدجاج يا مصطفى؟ والبرك كيفاش نديروا له؟ خليك من البرك، طعم بالدجاج. البرك راه مطلع رعود. يلا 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 تفضلوا يا مرا الضياف. اسمع اش كاين؟ قوهمني في الليل هذا. ما تقلقش روحك، شحال مقلق انت يا. كيفاش ما نتقلقش؟ كيفاش؟ اللي راه يزيد تقول لي ما تقلقش. دوك نشوفوا وين نروحوا نعطوها بيتها بالبيان، وغدوه ان شاء الله يدير فيها ربي. إيه ما وجاك السنة، يلا نروحوا. هاك ضرب جبده هذا. هيا طلع طلع. قتلني البرد، قتلني البرد، انا سلك روحك سلك. عجبكم الطعام؟ يعطيك الصحة، في حياتي ولا كليت طعام كيما هذا. والله غير طعيمة الله يبارك. صحتكم. الله يسلمك. يا ربي. بصح يا حميدة مازال ما فهمتش كيفاش راك تخدم خدمة كيما هذه، وانت ناس ملاح وجهك ماشي تاع خدمة هذيك، ما فهمتش. يا وليدي الظروف اللي خلاتني ندير شي هذا. واش بيك هبلت؟ الظروف وليدي الظروف، ما قدرتش. راك تشوف في حالتي حاله يا خالتي، حالتي حاله، لا خدمة لا كويس لا والو، بقعة كيما هذه. واش بيك؟ شوف وليدي مسكين، ها ياسين هذا معوق، ما يقدرش يمشي، ما يقدرش. وشحال تمدت نشري له هكذا شريطه يروح بها l'école باش يقرا. بصح شوف كاش جمعية بالك يعاونوك، يعطولك شريطه وانت تهنى، والطفل المسكين يروح يقرا، تخليه هكذا. واش من الجمعيات يا كيف اسمك الله؟ مصطفى. واش من الجمعيات يا مصطفى يا وليدي؟ واش من الجمعيات؟ هنا ما كاين حتى جمعيات، عبالكم كيما نتوما راكم في المدينة عندكم كل شيء. الله يحسن العون حميد اخويا، ربي يفتح من جهة اخرى، ما تقلقش، ما تخدمش برك الخدمة هذيك. يا مرا. نعم راني جاية، راني جاية. ضيافنا وين راح؟ والله ما على بالي، نوض الصباح ما لقيتهمش. يا حجابه راحوا ما قالولناش بقاو على خير. بالك هم مشغولين. مشغولين؟ روحي درنا قهوة، روحي مشغولين. على بالك بلي قريب نوصل للعاصمه. oui صح عندك الحق، طريق العاصمة هذه هو غير دور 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 دور، sûrement خليناهم لور على بالك، ما عندهم وين يروحوا على كل حال. بارك الله فيكم يا خوتي. تليفون مصباح وهي في بالي. الو oui. صح مصطفى. صح البرك. واش غير الخير على ما دخلتوش؟ الله غالب طحنا en panne، mais بربي ان شاء الله العشية هذه ندخلوا. غير توصلوا عيطوا لي. يبقاو على خير. صح تشاو. تقلق شوية البرك. شو هيا ليك ليك هيا هيا واش بيهم هبلوا هادو؟ احبس فريني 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 مصطفى فريني فريني. والله العظيم غير بسلاح. اغلق اغلق وجهك الدنيا. اطلع. واش اطلع واش كاين؟ اطلع. واش كاين؟ واش كاين؟ واش كاين؟ واش كاين؟ ما عقلتنيش اليوم تموت راني نقول لك. وبصح على واش درنا لكم؟ واش درنا لكم باش تقتلونا وعلاه؟ ياك دم المسلم على المسلم حرام حرام. واش بيك؟ بالله وليتو كاع تفتوها اليوم تموت راني نقول لك. ودرك واش راك تستنى من عندي؟ راني نستنى صاحبي حتى يجي. بالكش ما ديروا حاجة لصاحبي بلا على الزطله راهي في الطونوبيل وخطونا. انا نتفاهم مع البرك. البرك بعدكم للموت. عطاكم دراهم بيوضه ومازال ما كبرش باش فوت عليا، وماشي هذو هما الدراهم. بصح حنا خاطينا. اسكت عليا، اسكت. حنا مسؤولين ونفيرتيك بالك ما صرا حاجة صاحبي. صاحبي وراه، صاحبي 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 وراه. اقعد قلت لك، قلت لك صاحبي، قلت لك اقعد، قلت لك صاحبي وراه، قلت لك اقعد. اش بدك تقول؟ راني نقول لك صاحبي وراه. لا لا من يدك، لا. عمر عمر مازال وحي. عمر هوك عمر شنو؟ حبيت تقتلني يا ابو ذنوبات. ارفد يدك، ارفد يدك قلت لك، ارفد. كنت نقصر معاك والله غير كنت نقصر معاك، ما نقتلكش والله ما نقتلك. Maître rapide، maître rapide دير لي genoux نتايا. طلعت لي السكر، دوك نطلع لك القهوة. والله يا خويا ما نعاود والله. درك تشوف، درك تشوف واش يصرى لك. شكون هذا اللي عيط؟ الو الو، صحة مصطفى. صحة على البرك. واش فريتوها ولا مازال؟ راك تعرف طحنا en panne. فرات خلاص، كل شيء راه فاري. اما لا غدوه نستنى فيكم. هيا ابقى على خير، تهلا في روحك. هاي صحت. واش راه يحوس هذا؟ بعثنا للموت ومازال يحوس على السلعة تاعو. خليه خليه، عن بالو كل خنا يا حليلو. دوك راه في يدنا، ما عنده ما يدير. من 100 ولا 200 يا ونشرط ونزيد. خليه ندخلوا نتفاهموا معاه. تزوج يا حبيبي تزوج. الحمد لله يا ربي. عينا يا مصطفى ولا غير عينا. اسمع قول لي، وهذاك الخداع تاع البرك كيف نديرو معاه؟ ما تكسرش راسك، البرق نعيط له في التليفون ونتلاقاو معاه بربي ان شاء الله غدوه العشية. دوك روح تريح، على بالي بلي رانا عيانين، راك شفت. روح ترقد. هيا بقى على خير مصطفى، غدوه ان شاء الله. شكون؟ حلي روح. عمر. شنو غابتك؟ هادي مدة يا خويا تقلقنا عليك، surtout يما مسكينة. كنت غير على اختي، كنت مشغول برك شوية، هذا ما كان. بصح كنت ام تقول لنا باش هكذا ما نتقلقوش عليك. علاش تقلقوا عليا؟ انا كبير دوك، علاش تقلقوا عليا؟ وزد بزيادة هذاك وليت دوكا بخير. هكذا. اسمعي، هذا اليومين ما حوس عليه حتى واحد. على بالك شكون راه في الصالون؟ شكون؟ عمتي. عمتك. خالتي؟ لا عمتك لا خالتك. شكون هما؟ لا ما تقلقينيش. la fiancée تاعك. لا مسكينه يومين من نهار وانت غايب وهي جاية ليل ونهار على جالك. جميلة. عمر مساء الخير. اختي ديري لنا قهوة. مالي خويا. ريحي جميلة، تفضلي. ها سيدي قول لي وين كنت هذه مده؟ وانت ماشي عودك تجي لدرنا هذا الوقت. مع من جيتي؟ تلفليش الهضرة، وين كنت؟ كنت naviguer. Naviguer على واش؟ ما تدخليش روحك، هذو شغالة تاع رجال ماشي تاع نساء. صح يا ربي، هادو 3 ايام وانا قلبي محروق عليك باش على خاطر تقولي واش دخلك. صح يا ربي صح. حبسي جميلة، هاي تمسخر معاك، واش بيك؟ هذا حق الخير. جميلة حبسي، حرت كيفاش ندير معاك انايا، حرت كيفاش ندير معاك. كيما درت معاك حصلت، بصح علاه راني نقلق في روحي هنايا. حبسي حبسي، نهار نتزوج بيك ونوري لك. داك العرس شحال جاز الشباب، جاز الشباب عرس بنت خالتك، تمنيت لو كان حضرتي. جاز بالطبع يا بنتي، خسارة خصيتي غير انتي. شكون؟ اصبري دقيقة بنتي دوك نرجع. يما السلامة وليدي. الله يسلمك. يومين ما شفتكش، واش درتي من العشاء؟ قل لي وين كنت يا وليدي، قل لي وين كنت. علاه واش كاين؟ اختك يا وليدي. غير الخير. جوز للصالون تشوف. واش راكي اختي؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. ما تقوليش زاد ضربك. واش يكون هاد الانسان ما عندوش ضمير، لازم توقفوا عند حده. خلاص يما، اليوم نفريها معاه. تشوفي وليدك واش يدير. واش راكم تقولوا؟ واش راكي تقولي يما؟ هكذا عجبك الحال؟ خويا يداوس مع راجلي. اسكتي انتيا، مازال كي تهضري. عجبتك الميزيريا اللي راكي فيها؟ بنات العز ولا ولد الدز؟ لو كان ما نردوش للطريق هادو الشلاغم نحيهم، وباباك الله يرحمه ما خلاش راجل موراه، فهمتي؟ باش نضربو يا ربي، باش نضربو، باش. هذا لا لا بزاف نضربو. هذه نطيح عليه الظهر، نكسرلو كاع العظم تاعو، نباراليزيه، نردو يمشي في الشريطه، ومن بعد يبقى في عقوبتي هنايا، نبقى نخدم على ولادو. هو بزاف. نضربو direct للراس، نقتلو، ندير crime، هو crime 20 سنة في الحبس، نضيع صغري انا في الحبس انا. هو لا لا، هو نبيع عليه غير بالدبزة. هاك هذه هاك، انت اللي ضربت اختي، هيا ها بالركلة نمسكريه كامل، نمسكريه ونجيفو نجيفو هكذا باش يبرد قلبي. يا عمر، يا عمر، ازرب ازرب. واش مصطفى واش كاين؟ غير الخير. على وليت الكلب هذاك زاد ضربها، زاد ضربها وزاد خرجها من الدار هي والدراري. شكون هذا؟ راجل اختي. هيا نحوس عليها يا مصطفى، راني له. هيا نطلعوا، روحوا عنده دغري. اسمع ما اطلع، ما ديريش الروطه، اطلع. عندك الحق، نبغى نولي الكوليك موفو. سيبي واش راك هنايا؟ راه طيرتها لي ولا كيف؟ واش تحوس؟ واش انت ما تحشمش؟ الطفلة هذه واش رجعتها عندك؟ خديمه استعمرتها، كل يوم تضربها. سلكت. شوف الطفلة هذه اللي هي اختك، صافي مرتي انا، القانون وشرع يسمحوا لي ندير واش نحب. c'est bon وانت ça y est سلكت. يهم انا الشرع يسمح لي. شد نحيت البيس تاع. زيد زيد، شوف نوصيك، هذه الاولى هذه الاخرى، والله نزيد نحتم مع عيون اختي نفاسك من الدنيا، ما عندي لا طفل لا طفله تبعني. ايما واش يا عمر؟ بصح ماشي من عوايدك تتقهوى في القهوة هذه، واش غير الخير؟ اسمع قول لي، ال moustique يدور هنا؟ فهذه بدا يخشى اللعب، ولاك تحوس على ال moustique، كش ما بغيت دير coup d'état ولا؟ اسمع مصطفى، البرق انت اللي présent يتني ليه، يتسمى l'affaire هذه انت اللي بديتها، ودرك خليني انا نكملها هكذا. في هذه ما فهمتكش، فهم اللي يروح لي غير بالعقل، تعرف باللي راسي يابس. دير فيا ثقة مصطفى ولا ما ديرش فيا ثقة؟ c'est bien sûr ندير في ثقة، لو كان ما نديرش في ثقة ولا راني قاعد معاك. خلاص قاعد دير فيا ثقة، خلاص عيط له مصطفى، عيط له moustique. كي تشوف هذا الشهر تشوفه. تفضل اقعد اقعد اقعد. صباح الخير. واش راك؟ واش راك؟ صباح الخير. واش راك moustique؟ راك مليح شوية؟ بس واش كاش affaire؟ كاش les portables مسروقين، كاش جيب برك جيب برك، يا هضر هضر. ما عنديش الوقت باش نهضر بزاف، فهمت؟ و les portables والدار وكاع كاع خلي عندك. كاينه affaire حبينا نخدموها، هو عمر يفهم فيها مليح مليح. واسمع شوف مليح ما تزقيش، رانا في القهوة، فهمتني؟ خلاص oui خويا. شوف ال moustique، اسمع لي مليح، كاينه affaire تاع 200 مليون وانت تدي منها 40 مليون. 200 مليون 40 مليون، واش قلت؟ بصح كيفاش l'affaire هذيك تاع 200 مليون ندي منها 40؟ هي affaire تاع 10 minutes، ما ترفد ما تحط. ماشي مشكل، 10 minutes ساعة زطلة، انا جيب لي بركة، اهدر اهدر زرع. ما تزقيش، رانا في القهوة، ما تسمعش بينا الغاشي، فهمت؟ قول لي البرك تعرفه ولا ما تعرفوش؟ هي انت اللي ما راك تهدر لي على البرك، هذاك لوتيانو الكابوني يا ودي، زرع ازرع، قول برك اهدر اهدر، واش بغيت؟ شوف دوك نفهمك، يا كاين roue de secours، انت عندك roue de secours ترفدها وتجيب لنا شكاره تاع دراهم. يا جماعة راني موافق معاكم، l'affaire طب هاي ريقلي ça va. واش ما تسلموش عليا؟ جيت نسلم عليك، هذه مليحة هذه، بعثتني للموت ونزيد نسلم عليك. البرك يا ماشي بهذه اللي شري الزطله، هذوك هواغط بيوضه. شوف مصطفى، بالك تغلط، l'essentiel راكم بخير ولا باس. الزطله تاعي وراهي؟ ماشي تاعك، ما خلصت عليها حتى دور. فهمني، ما سمعتكش مليح. ماشي تاعك. البرك شوف دوك راك في يدينا، نقول لك تفهمت معاك ب100، دركا والله غير 200، وإلا زطلان بحال واحد اخر. حبس، ما نحب حتى واحد يدخل روحه، الحكاية بيني وبينهم ما chantage يعني. معليش نمشي في ال chantage تاعكم، نجيب لك 200 مليون. بصح إياك ثم إياك وإياك يخص منها جرام، نحيك. نعطي لك يومين ما تجيب ليش الدراهم، 200 مليون داخل الشكارة. يا البرك، وما تنساش نتلاقاو في الغابة، وبالك تعمرها لي كاع جورنال. D'accord، متفقين. جيب لك دراهم في شكاره وما كان حتى مشكل. بصح شكون اللي يضمن لي باللي تجيبوا لي الزطله تاعي؟ حنا ما عندنا حتى intérêt باه نخدعوك، بالك انت تخدعنا كيما الاول. المهم ما نقدرش نطول معاكم هنايا، الحالة ماهيش تعجب، la police راهم يدورو. غدوه ان شاء الله نتلاقاو، واياك ما تعرفش البرق عينو كي تبرق. هاك نفتحك. خدام 40 مليون affaire، بصح كاينه 200 مليون يا محاينك، كاينه 200 مليون وقيلا نسحرهم. الله لا لا، 40 مليون تكفيني، البركة في القليل، كلشي كبيرة تقطع. واش بيك يا المستيك، واش بيك؟ غدوة تشد 200 مليون، c'est une occasion jamais. بصح كيفاش ندير، كيفاش نعمل، كيفاش ندير؟ خلاص يا المستيك راك بديتها. كي درك نشكر دراهم فين لازم نبيعهم مع البوليس وهي فرات. خالد الدلاليل راحوا بلا قهوة، وعلاش ما نوضتنيش؟ اي راكي الاخر انتيا، الدراري نوض من الصباح. شوفي درت لهم القهوة، غسلت لهم، بست لهم، déjà راهم برا يلعبوا. même انا ال chambre تاعهم خدمتها، سيقت ال couloir، ودوك راني ماشي في la cuisine، مازال شوية طباسه وخلاص. ريحي ما تبوجيش. واش بيك؟ اي الضرب تاع مصطفى مع صاحبو هذاك اللي يضرني. هو تاني ماشي حق عليه يضربك. لا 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 لا، حق انا ماشي حق، انا ماشي حق، نسيبي وضربني على صلاحي. خلاص الحق البلاد هذه ولا كيفاه؟ نمشي على مصطفى خوك اللي غاضني الحال، مصطفى في الحنانه صاحبو ياه، صاحبو ذاك القلب تاعو مدود كحل، سناها لي سكنولها ليه، ها؟ زاد عبسني على راسي. صح واش عليه؟ قلت لك شفت الشراب وين يوصل، شفت؟ لا لا حبسي، زيد باه نقولها لك هذه، عهد ربي والنبي ما زيد يدخل في فمي، خلاص قالوا لي دير ال cancer ياه، ما على باليش، ما على باليش دوك اللي فقت، لا غالب، اسمعي لي. الحمد لله يا ربي، الحمد لله، الحمد لله يا ربي. خلاص عيط لل commissaire وخلاص، راه المشكل. الو السلام عليكم خويا، الله يخليك ما تقدرش تجوز لي ال commissaire؟ بصح شكون انت؟ يا حبيبنا sergent، قول المستيك هو يعرف. اصبر شوية ما تقلقش، ما تقطعش. نعم حضرات، او كاين واحد اسمه مستيك حاب يهضر معك. جوزهولي جوزهولي. الو سيد ال commissaire. على سلامتك المستيك، هذه غيبه كان جديد. ودي شوف يا سيد ال commissaire، كاينه affaire. كيفاه؟ اسمع ماشي هضره تاع التليفون هذه، ارواح لعندي وتفهموا واش كاين. شوف يا سيد ال commissaire، راك تعرف الواحد ما نقدرش نجي عندك ال commissaire، راك تعرف الواحد يحرق روحه. صح قول لي وين راك انا نجيك، نجي عندك بالطوموبيل civile وما تخاف والو، واحكي لي كلش. شوف يا سيد ال commissaire، نتلاقاو في البلاصة اللي ما فين نتلاقاو فيها. يا d'accord كيما بداري. يا صح. يبقى على خير يا سيدي ال commissaire. من بعد. السلام ورحمة الله. لاباس؟ لاباس. الحمد لله. ايه اخويا، كاش جديد؟ بوبون تاعنا يا عيني جديد سيد ال commissaire، اعطيني طرنقة الرد عندك. لا الدخان ما كاش مشكل. الله يخليك. ما كاش مشكل، تفضل. الله يستر لك سيد ال commissaire، الله يستر لك. ما تكسرش راسك. البوبون تاعنا voilà. حاشاك سيد ال commissaire، حاشاك. احكي لنا في جديد. كاين جديد، ما تكسرش راسك. انا واش اللي نعرف، زوج من الناس جابوا زطرها باش يبيعوها للبرك. واش هو سيد ال commissaire ما على بالش كيفاش حتصرى العملية. ما تزربليش في الهضرة، اهضر لي بالعقل واعطيني les détails حبه بحبه. تقلقش روحك سيد ال commissaire، انا واش اللي نعرف المكان. شوف سيد ال commissaire، انا كي نعيط لك من ال portable اعرف باللي الدعوة ثم راهي سخونة، ثم سيد ال commissaire تقدروا تزدموا عليهم تحكموا flagrant délit. اعطيني البلاصة، العنوان تاعها وين. تقلقش روحك سيدي ال commissaire، عندي l'adresse. مش من الحاجة اللي خلاتك باش تعاون الشرطة؟ سيدي ال commissaire، هضر لي الصراحة. سيدي ال commissaire، راكو تعرفوا الوضعية تاعي، عندي دار وحده، chambre وحده، نرقد غير انا ولا عجوز، باش تعاوني مع المال امي يعطيني دار. هذا هو المشكل تاعك. المشكل تاعك مقضي ان شاء الله. الا نجحنا في العملية شغلك راه عندك باذن الله. نهضر مع ال maire والدار تكون عندك ان شاء الله. بارك الله فيكم سيدي ال commissaire. ما تكسرش راسك، تنجح العملية ان شاء الله برك. الله ينورك سيدي ال commissaire. ها هي صح. بقى على خير سيدي ال commissaire. في الامان. اتهلا في روحك، اتهلا في روحك. هيا بقى على خير سيدي. في الامان، الله يسلمك. عطيو لي شي. ها هو يا البرك، لازم نفيرفي دراهم. واش داك؟ مازال نتلاقاو. كما يقول القوري، vous m'avez eu. وين موستيك؟ سيدي ال commissaire، دوك تقدر تنترفيني. هيا بقى على خير. يحكي معك. راك طحت في الشبكة يا البرك، تخلصها. ثم تاني معاهم خلصوها. بازينا خطينا سيدي ال commissaire، خطينا حنا خطينا. خلاص زواج ما تزوج. شرطي فتش. ماشي صلاح حضارات، راه معجون تاع التمر هذا. كيفاه؟ معجون تاع التمر؟ وكا وكا سلاخل. صوفيت يا يما، صوفيت خلاص، صوفيت. المصيبة وشنو هادي صوفيت؟ صوفيت واش كاين؟ فهمني. ياك نجم نروحو احنا خاطينا، قلت لك خاطينا ولا غير خاطينا. نقدر نروح انا تانيت؟ تقدروا تروحوا. صوفيت، ماشي صوفيت، صوفيت. كيفاش صوفيت هادي؟ فهمني، سفهميت. دوك نفهمك، دوك نفهمك. هذا هو التلفزيون كنت تقولي لي ما تشعلوش. التلفزيون تاع جدك الله يرحمه، نسيت. هذا التلفزيون. تلفزيون. الحيف، علاش ندير هكذا يا ولاد؟ وهذه رحيبه تاع القهوة تهضري عليها. رحيبه، علاش اكثر من في الدوزان هادو يا ولاد؟ وعلاش واش بك هبات؟ فهمني واش كاين. ما تقلقيش روحك يا يما، ما تقلقيش روحك، نشري لك كلش جديد. شري لك. هضره. منين جبت الدراهم هادو؟ سيدي بغا السردينه، تفهمي. دوك نفهمك يا يما. دراهم هادو، دراهم هادو مقل كان مدي سردين وكي. اوه تقلقيش روحك، واقيلا غير هذه اللي يمكن خابرك، ها غير هذه المدرحه. اوه هاو خدعوني يا يما، خدعوني. كل خوك سكوا سميت سرعة من قش تسلوص النفس نتسروال تاع الماء ولاش دي السوق ياك ماشي دار كاس. خلاص يا يما، شري لك كلش يا يما، التلفزيون نخدمه لك، ماشي نخدمها لك. لا غالب يا يما، تكلغت واش ندير؟ لا غالب. فهمني وشنو هذا؟ التلفزيون كسرته، واش من المعمعة اللي دخلت فيها وليدي؟ فهمني واش كاين؟ هاو. الو oui، انا شكون؟ سيدي ال commissaire. سيدي ال commissaire يا يما. شنو؟ ال commissaire؟ عمي. درها بيا الهواري، درها. مصطفى اللي كنت حاب نتمسخر بيه تمسخر بيا. معليش يا البرق، معليش. واش فيها؟ 200 مليون راحت، ماشي خسارة. المهم اني سلكت بشعره، ما هاد المرة. هيا démarrer بقى نشوف. هذه مليحة. الهواري زطلة مدرحة والبرق دراهم كواغط بيوضة والمستيك بيعنا وزاد الدشكارة. انت علاه تقلق روحك يا مصطفى؟ ياك قلت لك على بالي واش راني ندير، وعلاه تقلق في روحك؟ اصبر عليا، اصبر نعيط للجميلة دقيقة ونعاود نكسر. الو جميلة، انا عمر. واش راكي مليحة شوية؟ اسمعي قولي لمالك غدوه ان شاء الله نجو انا وماليه نعينوا العرس. وشنو؟ راني نحلم. وقولي لهم غير الشرط والدراهم كاين دراهم. انا نعطيها بزغريته. يا bye bye، غدوه ان شاء الله وغير الشرط يا دراهم كاين. اي ماني نحلم ماشي صح. وش من العرس؟ وش تعين؟ وراهم الدراهم، فاهمني؟ وراهم الدراهم هادو، ما راكش تشوفني ولا كيفاه؟ قلت لك يا مصطفى ما تقلقش روحك، على بالي واش راني ندير. يلا امشي دوك نفهمك. روحوا نسرقوا. يا ولد افتح الباب. ليه جيت ولا؟ واش يا مصطفى واش بيك؟ واش من الفشل هذا اللي طاح عليك ضربه واحدة؟ واش بيك؟ قلت لك بلا دراهم ما تجيش عندي، تعرفني بلي نموت على الدراهم ونبغي الدراهم، الدراهم يمشيو في الدم. دراهم؟ دراهم. ها دراهم. الكبيه فشلو، ما نعرف الا دراهم تاع الصح ولا تاع الخرطي ولا لحقتني الموت. اقعد يا عمر، وريهم لي، وري لي الدراهم. خليني نشمهم ونشوفهم. دراهم هاوليك ولا غير تاع الصح. اضحك اضحك، طلع شوية دم لوجهك، طلع. ها نبغي دراهم، نموت في الدراهم انا. خلاص خلاص، هاتهم من هنا درك بعد نحسبوهم هاد. بصح قول لي كيفاش درت؟ مصطفى اللي قرصو الحنش يخاف من الحبل. بقى تخاف وجيب دراهم معليش. شوف العس تاعك انا نقوم لك به، الكباش، الزرنه، الطبابله، الشعبي، كل حاجة، كل شيء، كلش costume، ونزيد لك برميطه. شوف دوكا روحوا عند العجوز طيب لنا اتايات. يلا اسبق اسبق. هيا نخلوه هنا sachet. خليه ما كاش اللي يدير عليها. خليني نشوف شي sachet. يلا يلا يما. نعم وليدي. مرحبا وليدي، واش راك؟ لاباس. راك مليح؟ واش راه يماك؟ لاباس الحمد لله. البنات راكم كاع لاباس؟ والله غير راهم. مرحبا وليدي. الله يسلمك. رانا كاع مليحين الحمد لله، ربي باقي يستر الحمد لله. ديرنا اتايات. ما كاش مشكل، اسمحوا لي لحظة بركة دوك نولي. ولي بركة عمر وكتير القسيم. يا يما الحبيبة، وقتاش يتربى هذا الطفل؟ حتى الصلح يطمع فيا انا اللي نرميه. اسمع يا ولد، الصليح اللي كان في الصالون راني رميتو. ها؟ الصليح؟ واش بصليح؟ ها؟ لحتى واقيلك. وعلاه لحتي متراهم، علاش تروحيهم علاه؟ شوفي لحتي لي الربح ريبتيني. واش بيه هاد المهبول تاعي حيرني.